يعتبر من اجل الصلابه الدفاعيه لمنظومه الدفاع بالنسبه للمنتخب الجزائري ولكل المنتخبات الاخرى او الانديه. زوركان، كويري، بوداوي، من هناك وصلت من العموره لمحرز، بوداوي داخل منطقه العمليات، التوزيع الارضيه، يا سلام! اول اهداف مصيدة التسلل نجح فيها 5 مرات المنتخب الجزائري او 4 مرات. وقع توميسانك في التسلل الى جانب كابيلو مرة واحدة في انتظار الشوط الثاني. خرجت الكرة على الجهة اليسرى، آيت نوري يحاول ان يسرع، كويري داخل منطقة العمليات، لامين، يا سلام! خطأ، رمى نفسه وتم احتساب خطأ. هذه كرة الآن موجهة خطيرة، وكرة ثونيو سجلت بوتسوانا لكن الغاء بداعي التسلل، لا توجد تقنية الفار. تفاجؤ من الكرة الثابتة، تفاجؤ من الكرة الثابتة. هدف يتم إلغاء. إذن تفكر بالكرات الثابتة بشكل كبير. نشوف اللقطة، غضب كبير من المدرب راموري بولي. شوف اللقطة، ما في تسلل، ثم بعد ذلك لم يلمس اللاعب الجزائري. هذه الرأسية لا 17 لمسها ولا لا؟ لا، هو كمل. هدف اعتقد انه سليم، لكن في النهايه لا توجد تقنيه الفار. نشوف حكم مباراه، اعتراضات. اوري بوني تكلم مع حكم مساعد، ممكن الحكم يتخذ قرار على فكره احتساب الهدف. اذا احتسب الهدف، احتسب الهدف. الحكم المساعد اخطا، لكن القرار الاول والاخير لحكم الساحه، وبالتالي احمد اراجيجا يحتسب الهدف، الحكم التنزاني. عموره وسرعه، عموره وسرعه، عموره وسرعه، عموره، يا سلام! الاولى بعد ذلك الثانيه، السرعه الفائقه. هنا كان عداء، وفي هذه الكره تحول الى لاعب كره واسكنها في شباك الحارس. فوكو يدع الكره في الشباك ويسجل الهدف الثاني بطريقه رائعه في سقف المرمى مباشره. تخطى الدفاع وتخطى الحارس، ثم بعد ذلك هيأ الكره وسجل